جواد اجى جوعان من القرآن، طبعا هو أكل بس يريد. سويت لحم عندي، خليت عليه onion بصل، وراح اخلي عليه ثوم garlic هذا، وخليت Black pepper. Black pepper، وخليت فلفل اسود، وخليت شوية طحين هذا مالت ال gluten free. عجنته عجن زين، خلصته، خليته كله يتماسك. ابدي بعدين بهذا القالب. نبدي نضغطه. هسه اشوفكم النهائي. وصلنا النهاية. هذا smash burger، يعني صرناها بالزايد وشفتوها. جواد ما يحب عليها أي شيء، وصحة.